عيوب. الو، هلو حياتي، هلو عيني. تدري الرصيد شركة آسيا هي وابراجها اليوم افيدك اياهن، اسحن شح فلوس. صار البنك المركزي سجله باسمك. شو تردين؟ اجي اخطبك؟ يعني اختي، احنا يعني علاقتنا صداقة يعني على ما اعتقد. ليش يا حقير تضحك علي؟ ها؟ يوم تقولي باكر راح اجي اخطبك وما تخطبني، ليش؟ يا نذل، اذا ما خليت اليوم الم العالم عليك، اليوم الشهر. حمودي، اليوم شهرك حمودي، اليوم الم عليك العالم كلها.